قال لي ديري زيف عادي نديرو، قال لي ما ديريش normal. فايته مزوجه مطلقه؟ لا، عزبه. قالت لي نيشان. واخا، قولي لي اش كديري في حياتك؟ والو، غير الدار. ما كتقراي ما كديري حتى حاجه؟ لا. ما قريتيش في الحياة ديالك والو؟ لا، قريت. اش قريتي؟ sixième. قريتي حدك sixième وقفتي؟ مهم. علاش ما كملتيش قريتك؟ غير هكاك وصافي. كسوله؟ ما كسولة ما مجتهدة. واخا، قولي لي، اما كتضحك على الهي، قولي لي انت يا ما كتكمي ما كتشربي ما كديري حتى شي مصيبة؟ لا. كحلة؟ لا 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 لا. هكذا؟ اه. zéro البليه؟ zéro بلية. كتصلي شوية الله سبحانه وتعالى ولا ما مرة عندك ما ديري بها؟ كنصلي كنقطع. تصلي وتقطعي. دابا بغيت نسولك واحد السؤال، انت طالعه باغا نيه الحلال؟ اها. كتقلبي على الزواج نيشان، ماشي باغا تفلاي؟ لا. ما باغاش تقرقبي معايا الناب وتدوزي معايا الهضرة لا لا لا، حشومة. قولي لي، رديتي الكريدي اللي عليك ولا مازال؟ رديتو. امتى رديتي؟ ملي كتصوم ماما شوال انا كنرد كريدي. راه ما نقبلش فيكم شي بنت تطلع معايا هاد الايام وما مازال ما رداش الكريدي د رمضان. لا يا انا غنشد فيكم رديتو. شي وحده غندق لها الشوكه. مازال ما رديتيش الكريدي اللي عليك، حتى ترديه تصوميه عاد تجي عندي نزوجك، ماشي غنزوج شي مسخوطات الوالدين مع شي مسخوطات الله سبحانه وتعالى. تكوني مرضية مرحبا بك. انت صفيتي حسابك مع سيدي ربي؟ اها. واخا، هاد السيد اللي باغا تزوجي به شحال خصو يكون في عمره؟ من 25 حتى ل 35. من 25 حتى 35. 30. وشنو هي المواصفات اللي باغا في هاد ولد الناس؟ انا بغيت يكون غير مرضية الوالدين وخدام وكيصلي صلاتو. مرضي الوالدين وخدام وكيصلي صلاته. مهم. وشنو هي الشروط ديالك؟ كيفاش؟ ديالاش؟ قبل ما سميتو عليه تدخلي للدار عنده كاميرا وهو كراجلك، اش كتشرطي عليه؟ ما نديرش كذا ولا ما نخدمش ولا ما نديرش الزيف ولا؟ لا، زعما الا قال لي ديري الزيف عادي نديرو، قال لي ما ديريش normal. كيفاش قال لك الا قال لك ديري ولا ما قالش ما فهمتش. انا دابا حاليا باقا صغيرة ما باغا بو ندير الزيف من دابا، ولكن الا قال لي الراجل ديري زيف نديرو، ما عنديش مشكل. يعني انت على حساب داكشي اللي قال لك راجلك، لقيتي شي راجل مثلا، لقيتي شي راجل مثلا سايب ومسيب وما عنده سوق وقال لك لبسي عريان وهذا، تلبسي عريان؟ لا، ايوا لا سي الفقيه، بنادم ايوا انا يكون كنسولك. مستور. واخا، قولي لي، قلتي لي السمية ديالك؟ امنيه. أمنية، 21 عام، في الناظور، عزبة، عمرك ما تزوجتي، ما عندكش البلية، الصلاة تصلي وتقطعي. الصيام قلتي رديتي الحمد لله كامل. الحمد لله. شحال كتحفظي ديال القرآن؟ كيفاش؟ القرآن كتحفظيه شوية؟ حافظة شي سور في القرآن ولا والو؟ غير سورة القصر باش كنصلي مرة مرة. زيدي تبت يدا. هذيك الفقي كنتخربق فيها، ما نكتبش عليك. عزيد تبت يدا. بسم الله الرحمن الرحيم، تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه وما كسب ما أغ قلت لك السير فقيه. قولي شنو قلتي، ما بسم الله الرحمن الرحيم، تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنهم. تبت يدا ابي لهب وتب، ماشي ما تب، وتب. ماشي مشكل، عادي، انسان كيتعلم. ما شوف، جوج ما كيتعلموش، اللي كيتحشم واللي كيتكبر. عاوديها، تبت يدا. بسم الله الرحمن الرحيم، تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنهم وما كسب. ماشي ما اغلى، ماشي ما اغلى، ما اغنى. تفقه، بدل لي شي سورة أخرى لحم والدين. انا اعطيناك، قولي حتى هي طويلة بحال الجويلي. بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. تبارك الله عليك، كنت خايف على تقولي بحال الجويلي الاستاذ طويله. لا. واخا ما كاين بس. واخا معنا امنية 21 عام ساكنة في الناظور، اللي مهتم بها راه باينة بنت الناس صراحه، الله يسهل عليك. امين الجميع. الا كان شي انسان ولكن ما بغيت بو شي واحد يطلع يتفلى علينا ولا شي واحد تكون فيه شي مبلي بلا ما يطلع، ولا شي واحد كيكمي ولا كيسكر ولا. دابا سمعيني، الله يرحم لك الوالدين. دابا انا راه انا كنخشي يديا بحال هكا وكنطلعو. ايوا لا يجيب لينا شي ولد الناس. هذيك ملي كطلع كتقدر تلاقى كوشه، تلاقى اولويزا، تلاقى سفرده ديال الصباط، تلاقى شي كلينيكس فيه خنونه لا يحي شي واحد، تلاقى طوفيطات، على حساب كل واحد وانت وزهرك. حنا كنديروا اللي في جهدنا والكمال على سيدي ربي، نطلبوا الله يلاقينا مع ولاد الناس وبنات الناس. بلاتي نشوفوا هذا السيد راه قال مهتم، هذا السيد هذا راه قال مهتم مهتم. اطلع السي حميد. ايوا يا حميد فينك؟ الو، السلام عليكم. السلام عليكم. سي ايوب دير الكاميرا. هبط اخويا ايوب، عندك الصداع. انا مهتم بها، طلع اخويا تفضل. اللي مهتم بها بالمعقول يتفضل. قلتي من 25 حتى 35 ياك؟ اه. السلام عليكم. السلام عليكم. شحال في عمرك انت؟ 33 عام. واخا دير الكاميرا. مرحبا، صيفط علي. فين ساكن اخويا، في الطاليان ولا؟ علي انا. تفضل. مرحبا، السلام عليكم. كي داير اخويا، بخير؟ الله يحفظك. هبط هبط، الله يتبعك البلا. طلع اخويا هبط، فين ما مشيت تلقاك. انا مهتم بها. واخا طلع تفضل. السلام عليكم.